كل الجسم. غير المشكل ديال السعال كاين اشياء اخرى اقوى من السفرجل، بحال مثلا زيت الزيتون، بحال يهدئ من. نعم، زيت الزيتون والثوم والبصل الاحمر وهذه الاشياء هذه تطحن. يعني كنا تكلمنا عليها. كنظن وسكينجبير. نعم، تكلمنا على البصل تطحن وتضاف اليها هذه الزنجبيل ولا بلاش، ويضاف اليها زيت الزيتون كذلك وتشرب. هذه تحد من السعال والكحه، هذه كنسميوها، وبخصوص في فصل البرد، لان الناس هذو اللي كيكحبوا في فصل البرد كيولي عندهم مشكل كبير، لان هذوك هذه الرئة ملي كيوصلها هذيك يعني الهواء بارد كيكون عنده واحد المشكل داخل، لان التمدد ديال الرئة هي ديك الكحبه منين جاية، ديك التمدد كيوقع بواحد السرعة، هذوك كيرجعوا contraction وكتوقع هذيك هذا الكحه. هذا هو المشكل مزعجة. هذا السفرجل وخضار اخرى وفواكه اخرى، لان ما يمكنش الانسان يعيش على السفرجل وحده، هو خاصو يدخل في نظام غذائي. السفرجل اذا دخل في النظام النباتي، الى الناس بغاو يغسلوا الجسم ديالهم، خصوص دابا بفصل الصيف مشى، وكانوا كالوا اللحوم وكالوا دسيم والعراس والسفر وما الى ذلك، ما كانوش في ديورهم، كان واحد ال stress، يعني واحد الحالة النفسية شوية تعبه. والان ممكن الناس يحبسوا دسيم حيواني، لحوم واجبان وهذه، ثم ياخذوا شربة الخضر، خضر مطحونه حتى وتكون كاع طيبة، وياخذوا عصير فواكه مع الماء بحال سفرجل. الان علاش؟ لان كاين غير الرمان والسفرجل، دابا كاين الرمان والسفرجل. الى الناس كثروا من هاد الاثنين، من الرمان والسفرجل، في هذا لمدة اسبوع واسبوعين وثلاثة يستافدوا منه. من بعد غادي يدخل البرتقال في شهر اكتوبر ان شاء الله، كيدخل بالمغرب، هو البلد اللي فيه البرتقال دائما، ولكن كيدخل يعني نوع الماندرين كيدخل في اكتوبر. من بعد غادي يبداو الناس ياكلوا الليمون والمسائل، عاد الاشياء اللي غادا تسخن، يعني غادي يكون فصل البرد. ولكن الان يستافدوا الناس باش يغسلوا الجسم ديالهم من هذا العصير ديال السفرجل يشربوه، كيغسل الجسم، وكي حتى العلاجات كيساعد، يعني الناس اللي كيتلقاو علاجات بحال الناس اللي كيعملوا chimiothérapie، بحال الناس اللي كيعملوا هذه العلاجات الثقيلة، ولا حتى الناس اللي عندهم ربو وكياخذوا كورتيكويدات ولا اشياء هكذا. هذا العصير ديال السفرجل هو كيدخل في ال détox، كيدخل في ال cleanse وكيغسل الجسم جيد. ملي كيتغسل الجسم هذيك الادوية ولا هذيك العلاجات كتعطي المفعول ديالها يعني اكثر. فكيف يعقل ان بعض الاشخاص كيتابعوا علاجات ثقيلة والاطباء كيشقاو في هذه العلاجات، كيتمحنوا الاطباء في هذه العلاجات، لا في العملية ولا في ال chimiothérapie فعلا، وان الطبيب مكره في هذه الحالات، هو لا يحب هذه الاشياء، ولكن هذا علاج ما عندوش عليه فين، يعني لازم يمشي. فلا يعقل شخص يعمل chimiothérapie هذه ويكون مازال ياكل اشياء سامة، هذه لا يعقل منطقيا. على الاقل باش العلاج ديالك يمشي، تطبخ في دارك، تطبخ في الطين وفي النحاس ولا في l'inox، تطبخ بزيت الزيتون، تاخذ خضر، تاكل خضر طازجه، فواكه طازجه، وتاكل نظام نباتي، يكون عندك نظام نباتي، وتزيد عليه شوية سمك. لما لا؟ لان السمك تا هو فيه الاوميغا 3 كيقوي تا هو شوية، كيزيد في العلاج جيد، فيه كالسيوم. على الاقل الناس يحبسوا الاكل ديال الشوارع ويحبسوا المواد الصناعية ملي يكون عندهم واحد العلاج ثقيل مثلا هذه. ولذلك كنشوفوا على وزائد خص تكون واحد المعنويات النفسية عالية. هذا الاخوان، نعم اكيد الاخوان الاطباء غادي يلاحظوا بعدا واحد القضية، ان الحالات اللي تعالجت مثلا بال chimio ولا اللي ال chimio عطات المفعول ديالها هي حالات كتجي من البادية، ولا الحالات اللي كتاكل في ديورها، اللي كاين العيالات اللي كاين مثلا النساء اللي كيطبخوا في ديورهم، اللي كيطبخوا طبخ جيد، العلاج الكيماوي كيعطي نتيجة. الناس اللي كياكلوا مواد صناعية واللي كياكلوا برا واللي الحالة النفسية ديالهم مضطربة، اللي كيلاحظوا على ان ال chimiothérapie هادشي اللي عطى الله، هادشي اللي كاين، ما عندهم ما يديروا الاطباء، ما عندهم ما يديروا. ال chimiothérapie راه كاينه صافي، ما عندهم ما يدير. بعض المرات المناعة كتهبط، كتنخفض، كيدير الحصة الاولى والثانية المناعة كتنخفض، الطبيب ما يقدرش يزيد، فالمريض هو اللي خصو يساعد الطبيب يزيد في العلاج. الا بقات المناعة مرتفعة غادي الجسم يتحمل واحد الحصص مزيانه حتى تذوب هذيك مثلا هذاك الورم السرطاني ولا شيء. فهنا جميع الاشخاص اللي عندهم اي مرض اللي كيتابعوا علاجات ثقيلة، chimiothérapie علاج ثقيل ماشي سهل فعلا، فخص هاد الناس هادو يلتزموا بواحد النظام طبيعي ونظام يكون نباتي اكثر ما يكون حيواني. لماذا؟ لان الحيوان مع الاسف الشديد كاين فيه عامل الكوليسترول. ملي كيكون الكوليسترول الدسم المشبع ما كيخليش العلاج يمشي. حتى الاطفال ملي ياخذوا مثلا l'antibiotique، هذا المضاد ديال الحلاقم ولا ديال شي، خاص الام طيب للدري في الدار وطيب له اشياء جيده. طاجين ديال السمك ولا مثلا يعني البيض البلدي ولا خضر جيده، فواكه جيده، طيب ليه في الولد في الدار وتعطيه مثلا شراب ديال الزعتر وتزيد له اشياء اخرى باش العلاج يمشي 100%. هنا ها هما النساء كيشوفوا على ان الاطفال ديالهم اللي كيمرضوا كياخذ الدواء، كيمشيو للحلاقم واحد اسبوع ولا شنو كيعاودوا يرجعوا. علاش؟ لان المناعة ديال الطفل منخفضه، خاص المناعة تكون مرتفعة باش هذاك العلاج يمشي في الاتجاه الصحيح. وهذه المنتوجات ديال الخريف كلها منتوجات سبحان الله تغسل الجسم. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى خلق أشياء الخريف قليلة، احنا سموه الخريف. الخريف يعني لا شيء، يعني عندها غير واحد يعني لا شيء، ما فيه حتى شي حاجة، كل شيء أشياء تخرف. وفيه سبحان الله هو اللي كتدخل فيه هذه الأشياء، فيه بطاطا الحلوة، بطاطا القصبية، فيه البصل، فيه القرعة الحمراء، وفيه السفرجل، وفيه الرمان. فعلا. يعني من أقوى المكونات، هي قليلة ولكن قوية. والناس كيبغيو يبدلوا، علاش غيبدلوا؟ كل هذاك الشيء اللي كاين، ياكل البطاطا الحلوة كل نهار، شنو فيها؟ ياكل السفرجل كل نهار حتى يخرج السفرجل راه غتدخل خضرة اخرى، لان الله سبحانه وتعالى خلقها في الفترة ديالها، في الوقت ديالها، خرجها في المنطقة ديالها باش الانسان اللي كيعيش في هذا المحيط يستافد منها يعني اكثر. دكتور، ذكرت السيدة فاطمة من الدار البيضاء، لان ما رجعناش للسؤال ديالها، تحدثت عن بذور السفرجل. نعم. يعني ما فائدتها؟ لأن الناس كترميها أكيد. نعم كرموها مع الأسف الشديد. هو الله سبحانه وتعالى يقول أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ليس هناك أي شيء مخلوق عبث، فالله سبحانه وتعالى دقق الأشياء وكل شيء عنده بمقدار. البذور ديال التفاح، البذور ديال التفاح والسفرجل والإجاص هي بذور نافعة اللي كنتحرجوا منه احنا في علم التغذية أن فيها المشكل ديال السيانيور، المكون ديال السيانات. وهذا السيانيور على شكل اثر هو ليس مضر، هو كاين حتى في اللوز الحار. غير ما ياخذوش واحد الكمية كبيرة لان فيها l'amygdaline، فيها الفيتامين باء 17، وهذا المكون ال amygdaline حتى هو داخل في المكونات اللي كيساعدوا على تذويب، اللي كيذوب هذوك الورم السرطانية، التورمات السرطانية. l'amygdaline معروفة هذه، الفيتامين باء 17 اللي موجودة غير في البذور ديال الفواكه، لا توجد الا في بذور الفواكه بما في ذلك بذور ديال المشماش، حتى اللوزه ديال المشماش. هاد البذور تكال الى جمعوها النساء، قدروا يجمعوا هاد البذور هادو يطحنوها وياكلوها، ولكن ما يتعداوش ملعقة صغيرة في اليوم من هاد البذور هذه، ما يكثروش منها. علاش؟ لان فيها المشكل ديال السيانيور. وعلاش وليس خطير، ولو ان وليس خطير. انا لا يعني ما عليا، انا انصح بتناول هذه الاشياء هذه، الزريعه ديال التفاح، البذور ديال التفاح والبذور ديال الاجاص والبذور ديال السفرجل، البذور ديال الفواكه. نعم تؤكل، نعم تؤكل. هي مزعجة دكتور؟ لا ليست مزعجة، مرة، هي مرة. مرة. واش مثلا يمضغوها ولا مثلا؟ لا، هي لا طحنوا مثلا، بحال الناس كيطحنوا التفاح، ملي كنقول لهم يطحنوا التفاح ما يحيدوش الزريعه، لا ما كيحيدوا هذيك، لا ما خصوش يزولوها، يطحنوا كل شيء وعاد يصفيو، يطحنوا كل شيء ويصفيو باش لا بقات شي حاجة ما طحنتش يحيدوها بهذيك المصفات، يعني بهذا يديروا passoire ولا حاجة هكا يصفيو باش يحيدوا هذيك الاشياء الكبيرة. والهنديه ملي كتطحن تعطي فائدة اكثر. لماذا؟ لان هذيك البذور ديالها كتطحن وكتعطي الزيوت الداخلية ديالها اللي هي اللي كتصلح الامعاء، الخلايا ديال الامعاء. فالناس هذه السنة هذه لاحظوا على ان العصير ديال الهندية كان هائل، وان انا جربته شخصيا صام رمضان، وان كان شيء هائل. فنتمناو من الناس يصدقونا، يعني انا ما غادي يزيدوا لي ولا ينقصوا لي، ولكن بغيتهم يصدقوني غير باش يستافدوا هما. لا انا جربته شخصيا لان قلت لي نمزجوا مع البرتقال. نحن نتكلم عن علم رائع. نحن لا نقول سمعنا ولا قرانا ولا، نحن نتكلم عن علم، وهذا العلم علمنا علم البحث الميداني. نحن نبحث في الميدان، يعني نحلل المواد الغذائية ونعمل تحاليل ميكروبيولوجية وجرثومية وبيوكيمائية وكيماوية على الأغذية، وكل الأغذية الحمد لله أن يعني التحليل ديالها داز على يدينا، يعني لا في المختبرات الأجنبية ولا حتى هنا في المغرب. كاين الأشياء اللي حللناها هنا في المغرب بحال الماء ديال الزيتون تحلل في المغرب، والحمد لله أننا نتكلم بعلم. ولذلك يعني في الحديث مع هذيك السيدة اللي سألت من الدار البيضاء، اللي قالت بأن كيقولوا كاتبين على واحد المربى ولا كيقولوا ولا شي حاجة، هذيك أشياء لا، هي أشياء تجارية. هذاك الصانع كيكتب أشياء باش يبيع المنتوج ديالو فقط، ولكن.